السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم جيده ان شاء الله. فاليوم غادي نتقاسم معكم هاد التشيز كيك الفرديين، كيجيو رائعين وبكريمه اللي عاقده بدون نشا اولا بفلون، كتجي زوينه بزاف. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. فبالنسبه لهاد العجينه هذه ديال لاباط سوكري غادي نستعمل 100 غرام ديال الزبده تكون بدرجه الحراره ديال المطبخ. غادي نخدمها مزيان بالمعلقه. فبالنسبه للزبده الا بقات لكم قاصحه بزاف فكتخليوها حتى كتطلق شويه اولا كتوضعوها في ميكرو اوند باش تطلق معكم شويه وتجيكم سهله في الخدمه مع السكر كلاصي. فهنا غادي نستعمل 125 غرام ديال السكر كلاصي. غادي ندخلوه في هاد الزبده مزيان ونخدموه مع الزبده بهاد الطريقه هذه. بقاو كنضيفو غير بشويه بشويه في السكر ثقيل حتى ينسجم لينا هاد الخليط. فكذلك واحد الملاحظه مهمه، هاد لاباط سكري كتستعملوها حتى الطارطات صغارين الا بغيتو ديروهم في لي مول صغارين وتخبزوهم حتى يطيبوا وتعمروهم بهاد الكريمه وهاد الكريمه ديال الفريز اللي غادي نشارك معكم. كذلك كيجيو رائعين وراقيين. بغيتو ديروهم في كاس ديال هكا ديال الديسير حتى هما كيجيو زوينين. فهاد الملاحظه كتبقى لكم كتنوعوا بها وكتبدعوا بها على الشكل اللي بغيتو. هنا غادي ناخذ واحد البيضه ونطربها مزيان مع قبيصه ديال الملح. ضروري نطربها مزيان عاد باش نضيفها مع هاد الزبده والسكر الثقيل اللي خدمتهم. بالنسبه للدقيق انا هنا غادي نستعمل 150 غرام تقريبا ربعه ديال الدقيق اللي مغربل من طبيعه الحال. ضروري تتبعوا الخطوات باش تنجح معنا هاد الباط سكري. كتجي رائعه الا تبعنا الخطوات فهي كتجي ناجحه 100%. فغادي نخدم هاد البيضه مع هاد السكر ثقيل مزيان نحصلوا على هاد الكريمه على هاد الشكل. عاد باش غادي نضيفوا الدقيق بشويه بشويه. بالنسبه لي انا هنا ما غاديش ندلكها، غير غادي ندخل فيهم هذاك الدقيق مزيان بحال العجينه ديال الصابلي. ما كتحتاجش اننا نعجنوها، غادي غير ندخلوا هاد الكميه ديال الدقيق في هاد المكونات حتى تجمع لنا الخليط ونحتفظوا بها على جنب. فكيف ما كتشوفوا معايا انا خديت غير سباتولا وبقيت كنجمع بها هاد الخليط. فهاد الباط سكري ما كتبغيش انها تسدلك باش تنجح معاكم، غير كندخلوا فيها هذاك الدقيق مزيان مع هاد المكونات حتى يتجمع لينا. فكيف ما كتشوفوا كتجي رطبه وجاريه شي شويه، ولكن ملي غادي نحتفظوا بها في الثلاجه ضروري ترتاح واحد 2 سوايع في الثلاجه. فغادي تجمع وغادي تجيكم العجينه مجموعه وسهله في الخدمه. فهنا من بعد ما ارتاحت ديال العجينه ديالي كناخذ بابي كويسون ونطلق فيه هاد العجين، اولا تاخذوا غير بلاستيك غذائي توضعوا العجين في الوسط وتطلقوها بالمدلك باش تجيكم سهله وما تدخلوش فيها الدقيق مازال. فغادي ناخذ هنا خذوا اي مرشم عندكم وقطعوا به هاد على هاد الشكل هاد العجينه هذه، وغادي نوضعوها في الفرن على درجه حراره 180 حتى طيب لينا من التحت ونطيبوها من الفوق ونخرجوها حتى تبرد عاد باش غادي نخدموا بها. هنا من بعد ما خرجناها من الفرن فغير الريحه ديالها كتجي رائعه يا سلام. يمكن لكم توجدوهم حتى تعطيوهم للوليدات بحال الشكل ديال البسكوي كيجيو رائعين. فكما كتشوفوا انا هنا غادي نوضعهم في 1 2 3 غير تهرمش ليا شي شويه. وهنا خديت الفريز غادي نزيد عليه 2 معالق ديال السكر كبار اولا
4 المعالق ديال السكر صغارين، وغادي نوضعوه فوق النار حتى يطيح معنا شي شويه، ضروري نخليوه يطيب. فكيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل ديال الفريز في الاخير مني كيطيب مزيان وكيتعسل كيجي على هذا الشكل. فانا كنفضل نستعملو هو. كاين اللي كيستعمل الكونفيتور ديال الفريز، ولكن هكا كيجي اللون ديالو طبيعي والمذاق ديالو كيجي رائع، فجربوه بالفريز طري احسن. هنا غادي ناخذ تقريبا 5 القطع ديال الشوكولاط ابيض مع الكريمه ديال كيري ديليس اولا اي كريمه عندكم. هنا غادي نخلي الشوكولاط الابيض يذوب شي شويه ونزيد عليه كيري ديليس. كيف ما كتشوفوا كيعقاد لينا وكيعطينا هاد الكريمه على هاد الشكل هذا. فانا غادي ناخذ الكويسات ديالي اللي غادي نقدم فيهم هاد الديسير، وضعت فيهم هاد البسكويت اللي طحنته وخليته تقريبا فيه شويه ديال الهرمشه، فيه شويه ما مسحوقش بزاف، وغادي نضيف عليه الكريمه اللي وجدت وتكون باقا شويه سخونه، ما نضيفوش حتى حتى تبرد لان غادي تعقد لكم وتجيكم صعيبه في الوضع. فغادي نضيفها بشويه بشويه بالمعلقه اولا بواحد البوش. فهنا خديت هاد الكريمه ديال الفريز من بعد ما بردات، طحنتها في مولينيكس عاد باش صفيتها وضعتها في هاد البوش هذا، وغادي نوضعها فوق الكريمه حتى تغطي ليا هاد الكريمه ديالي. فما نوصفش لكم الريحه ديال الفريز كتجي زوينه بزاف، كتجي رائعه. فاحسن من تستعملوا الكونفيتير الجاهز، فهذه كتجي زوينه بزاف. كنوضع طبقه من هاد الفريز فوق الكريمه حتى كتغطى ليا ديك الكريمه مزيان، ونستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه اللي عندي. وهذا هو الشكل النهائي ديالهم، كيجي رائع. وكنتمنى ان شاء الله تجربوهم على شكل طارطات كما ذكرت لكم سابقا، اولا على هذا الشكل هذا في كويسات كيجيو زوينين. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ونالوا الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.